السلام عليكم. اليوم غادي نخدموا واحد الكيد ديال هاد لاستيك هذا. هاد لاستيك هذا محلول من الوسط وبياسه وحده ومحلول من الوسط من هنايا. غادي تخدم هاد الكيد هذا في الركوفروز. كيد بحال هذا انسيرا فيه لاستيك ويتجمع اتاسومبلا مع التوب. باش نصاوبوا هاد الكيد هذا كاين جوج لي بارتي، كاين الكيد وكاين السيبور. السيبور هذا راه ريغلابل، السيبور ديال الركوفروز ريغلابل معروف، فاي فيان ادروات اغوش افون اريير. وهذا السلك درناه لا طونسيون باش نتحكموا في لا طونسيون ديال لاستيك بارابور للتوب. باش نصايبوا هذا الطراسي ديال هاد الكيد هذا ها هو عندي هنا في الورقه. بلوس هاد لا فيرميتور هادي، بلوس هاد لا فيرميتور هادي باش نسد الكيد ديالي، باش البي ديالي يبقى واقف هنايا مزيان. وهادو لي بور يجيوني جوست واحد فوق واحد. دابا غنوريكم الطريقه كيفاش نساكدوه. هاد الكيد هو هذا، غادي نبليوه. عندنا البليه الاولى والبليه الثانيه. دابا غنبلي البليه الاولى. على الخط قتلوا لا بلي. دابا غنبلي البليه الثانيه. البليه الثانيه كاين فيها دو بارتي، وحده راه مديكاليه شويه على الاخرى، غادي نبدا بوحده وعاد نكمل الثانيه. الخط كتشوف باقي خارج عندي هنايا، يعني غنبلي هادي عاد نرجع لهادي عاود نبليها. نعاود ناجيستي على البليات اللورانيه. لا ميم شوز نكمل البليات ديالي بالسراج. من بعد غناخد هادو صغار باش نبليي البليه الوسطانيه. غيدوز منها لاستيك، لاستيك غيمشي هنا. قدلا الخط ديالي مزيان. كنهرس نهرسو قبل ما نحيدو. غادي نطراسي هاد الكارت ميلي. ملي كتبقى لي ديال لاستيك، ملي كتحل لاستيك كتبقى هاد الكولاج ما بين سميتو فيه 4 المليم تقريبا. غادي نطراسيها رجله.
نمشي من هنا. ها هي غنطراسيها. بعد نحيد الكيل وغادي نكمل ليه البلياج. باش نكمل ليه البلياج غادي نزيرو غير بالليطو. دوز لهادشي. دابا شديت على الخط اللي طراسيت، الخط اللي طراسيت هذا تيتقعد غير شي شويه هكا، ولكن هذا خصو يتحل توطافي. باش نحلو غنصيري فيه هذا. حشيت فيه هادي انسريتها باش ما تسدليش، نكملو البلياج. وهذا نعاونو شي شويه ونعاود نردو غير من الراس لقدامي، غير من هنا. على فورم ديال الكيد. ها هو الكيد، غادي انسيريه في الكيد باش نشوف شنو عطاني. انا تيبان لي مزيان. دابا يمكن لينا نساريو توب من هنايا. نساريو توب من هنايا. دابا غادي نكملو، غادي نسدو هاد لابارتي. باش نسدو هاد لابارتي عندي هاد لا بتيت فيرميتور. لا بتيت فيرميتور غادي نركبها هنا ونسوليها. بالنسبه للسيبور اللي غادي نديرو، غادي نديرو السيبور فيه جوج ديال لي ريغلاج، افون اغيير، دروات اغوش. المهم يكون بحال هذا بور روكوفروز بلا. دابا غادي نوريكم كيفاش نطراسيو لا لين دو سودور. لا لين دو سودور بالنسبه لي انا بي غادي يطيح هنا في هذا لوبور هذا، يطيح في هذا لوبور هذا، وخصو يجي لي الملاقيه ديالي. يعني هادي خصها تكون غدا دروات يعني مع السيبورا. يعني باش نطراسيها خصني يكون هنا واحد لانكلينيزون. هاد لانكلينيزون هي اللي غادي نطراسي دابا. خصني التوب منين يحطو هنايا يوصل هنا داخل في وسط لاستيك. دونك هاد لانكلينيزون ضروريه ماشي ضروري. طراسيت لانكلينيزون، دابا غنحيد لا بياس وغادي نبلييها. دابا غنبليي على الطراساج اللي طراسيت.
بليتها غادي نقطع هاد لو ريست هذا اللي ما عندي ما ندير به، وغادي نقطعو على الغلط ديال هادي باش ملي تجي هادي هنايا هاد الغلط هذا هادشي اللي فايت هنا ما يديرونجينيش. قطعنا هاد لو ريست هذا، دابا غادي نسوديوها مع الكيد. غنسوديوها مع الكيد خصنا هادي تحط بلا بالنسبه للعبار لهنايا عندي معروف وعندي لا ان ريغلاج، دونك غادي نسودي في هاد لا بوزيسيون هادي. باش نسودي في هاد لا بوزيسيون هادي غادي نشد الكيد بحال هكا، يسوفي باش نحط ليطان هنايا لو ديكابون الى سودو. غنزيد نكمل لا سودور ديالي القدام. فوالا نرونفورسي لا سودور ديالي هنايا واحد دو بوان. Un point en avant, un point en arrière suffisant. دابا الكيد ها هو كامل، غنديرو ليه شويه ديال البوليساج وغادي نديرو له ليسي ديالو. كنشكركم على الاهتمام ديالكم والتتبع ديالنا، وساهموا معنا واستافدوا معنا وديروا لنا لي جيم وبارطاجيو هاد لي فيديو هادو اللي كنصيفطو لكم، وكنشكركم بزاف على الاهتمام ديالكم.